طيب يعطيكم العافية. حنشرح عن الأوتونوميك نيرفس سيستم فارماكولوجي. طبعا قبل هيك، قبل ما ندخل في الأوتونوميك نيرفس سيستم بالفارما، حنحكي شوي اناتومي وفسيولوجي ان شاء الله. يعني هيك يعني مراجعة، أول 3 صفحات حتكون مراجعة. النيرفس سيستم يقسم إلى قسمين. أول قسم اللي هو Central Nervous System يضم البرين والسباينال كورد، والقسم الثاني اسمه Peripheral Nervous System، هو عبارة عن النيورونز أو نيرفز طالع من Central Nervous System ومتجهة إلى الأعضاء أو الأورجنز أو البريفريز. هسا Peripheral Nervous System يقسم إلى قسمين أيضا، اللي هو Autonomic Nervous System Somatic Nervous System. هسا إيش المختلف بينهم؟ هسا Autonomic Nervous System بتحكم بالinvoluntary functions of the body، يعني الحركات اللا إرادية أنا ما بقدر أتحكم فيها كإنسان، كعضو أنا ما بقدر أتحكم فيه، زي القلب. فالقلب هو يعتبر involuntary، وبالتالي مين بيتحكم فيه؟ الأوتونوميك نيرفس سيستم. أما عن السوماتيك نيرفس سيستم بيتحكم بالvoluntary motor functions of the body، زي السكيلتال مسل أنا بقدر أتحكم فيها، وبالتالي بكون مسؤول عنها السوماتيك nervous system. هسا إذا نقرأ الautonomic nervous system associated with the control of involuntary functions of the body. والsomatic nervous system associated with the control of the voluntary motor functions of the body like the skeletal muscles. هسا عندنا مصطلح يسمى الجانجليا. طيب هسا الجانجليا هو عبارة عن structure. هذا الستركتشر بدخل منه نيورون وبيطلع منه نيورون، نقطة التقاء خلينا نسميه. هسا النيورون اللي بدخل منه بنسميه بري جانجليونيك نيورون، والنيورون اللي بيطلع منه بنسميه بوست جانجليونيك نيورون. هسا ايش هدول النيورونز؟ هسا اي عضو بده يعمل فانكشن او بده يعمل حركة او موفمنت معينة، لازم يجي رسالة من ال CNS أو ال Central Nervous System، وبالتالي ال Central Nervous System حيطلع منه نيورون بنسميه Preganglionic نيورون. هذا ال Preganglionic نيورون حيدخل في الستركتشر اللي اسمه جانجليون أو الجانجليا، حيطلع من الجانجليا البوست جانجليونيك نيورون، وهذا البوست جانجليونيك نيورون حيأثر على العضو مباشرة. هسه هنشرحها في التفصيل لقدام، ولكن هاي شوف السي ان اس تمام، حيطلع منه بري جانجليونيك نيورون، حيدخل في الجانجليون، حيطلع منه بوست جانجليونيك نيورون عشان يأثر على تارجت معين او بدي او اورجن معين عفوا. طيب هسه الدكتورة شبهت هذا الكلام الجانجليون، شبهته بالترين ستيشن، محطة القطار اللي بيجي الترين arriving train، طبعا هو البري جانجليونيك بدخل في هاي المحطة. وهذا اللي بري جانجليونيك بيحمل رسالة اللي هي النيورو ترانسميتر سيجنال. بعدين الباسنجر طبعا نيورو ترانسميترز، الركاب، هذول الركاب حينتقلوا لترين ثاني عشان يروحوا يأثروا على الأورجن عن طريق البوست جانجليونيك نيورون. حنشرحها لقدام وحتفهموا أكثر وأكثر. هسا ما في اتصال بين البري جانجليونيك والبوست جانجليونيك نيورون، اتصال مباشر ما في. Note that autonomic nervous system acts non-consciously. يعني for example you cannot control your heart rate زي ما حكينا، neither you could control the motility of your gastrointestinal tract or your skeletal muscles movement. طيب نيجي على somatic nervous system. والsomatic nervous system associated with control voluntary movement أو motor movement، زي أنا بتحكم في skeletal muscles. طيب هسه ما في جانجليا في ال somatic nervous system in order to provide a faster response. هنشرحها له قدام إن شاء الله. طيب the autonomic nervous system. The autonomic nervous system is subdivided into 2 divisions أو مقسم إلى قسمين. أول قسم اللي هو sympathetic nervous system، والقسم الثاني parasympathetic nervous system. هسا اختلاف بينهم، كل جهاز من هذول السيمباثيتك أو parasympathetic بتشغله في وقت معين إحنا بنحتاجه فيه. هسا أنا لما أكون في حالة خوف وستريس
وهلع، أنا بحتاج إلى sympathetic nervous system. أما لما أكون أنا عندي وقت راحة، ما بمارس حياتي، ما في ستريس خارجي عندي، وبالتالي أنا بفعل الباراسمباثيك، بكون مفعل already. So the sympathetic nervous system activated during stressful situations, which is resembled in the flight or fight. Okay. أما الباراسمباثيك activated under resting conditions, peaceful and relaxed, also known as rest and digest or feed or breathe. طيب هسا أنا بشغل السمباثيك نيرفس سيستم تجاه ستيمولس أثر علي، زي مثلا increased in the heart rate and respiration rate and decreased gastric motility. هسا أنا لما أكون في حالة ستريس، أنا دقات قلبي حتزيد، الهارت ريت هيزيد، الريسبيريشن ريت حصير أتنفس أكثر، بس أنا حقلل الجاستريك موتاليتي لأني أنا ما بحتاج هسه أهضم، أنا في حالة خلع، وبالتالي أنا ما بحتاج إني أهضم، وبالتالي بقلل الدايجستشن وبقلل الجاستريك موتاليتي. هسه في الباراسمباثيك نيرفس سيستم the stimulation induces the functions of the body system at normal pace, at normal resting conditions, such as normal heart rate, normal respiration rate, and normal gastrointestinal motility. طيب هسه الفانكشن of the autonomic nervous system اللي هو sympathetic أو parasympathetic هدفه إنه نحافظ على الهوميوستاسيس، نعمل homeostasis is maintaining homeostasis through the balance between parasympathetic and sympathetic nervous system. So دائما احنا عندنا homeostasis، ودائما كمان عندنا balance between ال parasympathetic وال sympathetic nervous system وعشان نحافظ على ال homeostasis. So what the meaning of homeostasis is a dynamic balance between the autonomic branches. So it is a balance between the parasympathetic and sympathetic nervous system. Now, if there is an imbalance between the activation of sympathetic and parasympathetic، يعني ما عندنا homeostasis، such as in type A personality، دائما ناس أنتم نسميهم type A personality بيكونوا دائما under stress، تمام؟ دائما هذول under stress بيكون مفعل عندهم الباراسمباثيك nervous system، وبالتالي their heart rate is always increasing، تمام؟ they are always under stress, they're always under higher blood pressure and heart rate, always in risky situations دائما. طيب since the sympathetic dominates over the parasympathetic while normal. تمام. طيب هسا احنا في الوضع الطبيعي، ماشي، اللي بيكون طاغي شوي اللي هو ايش؟ الباراسمباثيك، وبيكون يتحكم في الفيتال ساينز زي الهارت ريت، زي الريسبيريشن ريت، زي الجاستريك موتاليتي ريت، فدائما اللي بيتحكم فيه اللي هو الباراسمباثيك autonomic nervous system. هسا السمباثيك autonomic nervous system is activated under stressful conditions, enabling us to escape lurking danger by increasing heart rate, skeletal muscle contraction, contractility of the heart, and the respiration rate. So, the sympathetic nervous system, autonomic nervous system، هدفه انه يطلعنا من حالة الستريس عن طريق انه يزيد لي الهارت ريت، يزيد لي السكيلتال ماسل كونتراكشن عشان اهرب اكثر او اصير عندي قوة اكبر اني اتحرك واتخلص من الموقف اللي انا فيه. طيب our body sympathetic stimulation is generalized. شو يعني generalized؟ يعني بالsympathetic ماشي stimulation بيأثر على several organs، تمام؟ sympathetic بيأثر على several organs، while parasympathetic is specific to organs. وبالتالي أنا parasympathetic هو محدد
لما يجي يأثر هو محدد على أعضاء أو organs معينة. أما في السمباثيك stimulation لا، أنا كل الأعضاء بخليها إيش تدخل في حالة السمباثيك. So sympathetic stimulation is generalized. Several organs are affected at once in order to achieve the goal of protecting ourselves. While the parasympathetic autonomic nervous system is specific to organs, meaning that it acts on specific organs only, not in a generalized matter زي الsympathetic autonomic nervous system. طيب. So under a stressful condition, the sympathetic autonomic nervous system works on a variety of organs. For example, if you have a test, your sympathetic stimulation works on your hands عشان تصير تكتب أسرع. So the skeletal muscle contractions will increase. Your pupil dilates. هيصير dilation في العين عشان focusing أكثر. Increased respiration through the induction of bronchodilation. So عندي bronchodilation وبالتالي increase in respiration rate. Heart rate increases alongside. ليش؟ هذا increasing عشان إيش؟ يوصل البلد للأعضاء اللي أنا بتهمني في هاي اللحظة اللي هو إيش؟ البرين. طيب هسا نيجي على الاختلافات بين sympathetic and parasympathetic nervous system. طبعا اختلافات تتضمن 3 اختلافات رئيسية: الأوريجين المنشأ، أيضا length of neurons البوست والبري أيضا الphysiological differences. ونبدأ في anatomical differences in origin. Sympathetic nervous system أو autonomic nervous system, sympathetic autonomic nervous system originates from the thoracolumbar regions اللي هي من T1 till L2 من T1 till L2 with its ganglion close to the midline. تمام؟ Okay. The parasympathetic originates from the cranial and the sacral regions. ماشي؟ And its ganglion close to the effector organs. وهذا اللي بنلاحظه هون. نلاحظه هون بالصورة هاي إنه هاي الsympathetic وهذا الباراسيمباثيك. Okay. So the parasympathetic originates from the thoracolumbar regions of the spinal cord. So وبالتالي الجانجليون حيكون قريب على مين؟ على الميدلاين، على CNS, right? أما الباراسيمباثيك حيكون الجانجليون قريب على التارجت أو الإفكتور أورجن. طيب أيضا في اختلاف مهم وهو اللينث اوف neurons. طبعا في السيمباثيك بريجانجليونيك النيورونز حتكون شورت لأنها قريبة من الميدلاين. تمام؟ paravertebral, while the postganglionic neurons are long بعيدة. okay. الباراسيمباثيك عكس، حيكون البريجانجليونيك طويل والبوستجانجليونيك حيكون short. طيب عندنا الفسيولوجيكال differences. هسا النيرفز اللي بتدخل CNS اوكي بنسميها sensory efferent nerves. تمام؟ هذول النيرفز حيحملوا السنسيشن من مكان إلى central nervous system. هذا السنسيشن هو عبارة عن signals that can be interrupted by the central nervous system. إذا أنا مثلا صابني حرق في إيدي، أو عفوا أنا قربت من نار، كيف بدي أعرف إنه هاي النار حامية؟ أو كيف إني أحس بالهيت؟ على طول بيطلع من الجلد، حيطلع إيش؟ خلينا نتخيل هذا الموقف بس. بيطلع من الجلد حيطلع إشي اسمه afferent nerves. الافferent nerves حتتحرك في اتجاه central nervous system. هاي central nervous system حياخذ السنسيشن، حيطلع رسالة أخرى بنسميه efferent، حيكون نازل efferent nerves، حينزل
efferent nerves من السنترال نيرفس سيستم عشان يعمل موتور بروسيس voluntary movement. وهاي الفولنتري موفمنت انك تبعد ايدك عن مكان الهيت. هاي هي البروسيس. عندنا efferent nerves اللي بنقولوا لنا رسالة من مكان إلى السنترال نيرفس سيستم، وبالتالي السنترال نيرفس سيستم حيطلع efferent nerves عشان يرد على هاي الرسالة أو يعمل signaling. هسا الافرنت عفوا الافرنت بالاي could be somatic أو could be visceral. طبيعي إيش الاختلاف؟ طبيعة الرسالة. أنا إذا كانت طبيعة الرسالة conscious awareness like heat, pain, skin sensation حيكون somatic. طبيعة الرسالة حتكون somatic، وبالتالي حيكون somatic efferent nerve. ولكن إذا أنا الرسالة جاية من internal organs، ماشي، زي الإحساس بالجوع من الأورجنز اللي هي جي آي، بالتالي حيتحكم في إيش؟ الفيسرال efferent. طيب هسا عندنا إشي يسمى هسا نحكي عن الافرنت نيرفز. اذا حكينا الافرنت نيرفز حيطلعوا في اتجاه السنترال نيرفس سيستم، خلينا في هون. اذا حيطلعوا على السنترال نيرفس سيستم عشان يوصلوا رساله. هسا طبيعه الرساله تختلف، قد تكون سوماتيك بين سensation هيت الى اخره، او قد تكون فيسرال رساله من الانترنال اورجنز، احساس بالعطش، احساس بالجوع الى اخره. هذا فيسرال. تمام. هسا حينزل من السنترال نيرفس سيستم افيرنت، وطبيعة هذا الافيرنت حيكون يا اما موتور سوماتيك نيرفز او autonomic nerves. هسا الاوتونوميك nerves if these nerves induce involuntary functions. Okay, involuntary functions like the cardiac muscles or smooth muscles. صح؟ تمام. إذا بدي أعمل involuntary functions، تالي حينزل إيش؟ efferent. بس إيش نوع الافيرنت؟ حيكون autonomic efferent nerve. أما في motor somatic nerve فمن اسمه أنا بدي أعمل voluntary functions زي السكيلتال muscle. صح ولا لا؟ إذا أنا من مثالي قبل شوي، أو هي مكتوب أنا كاتبه هون، if you get a burn، إيش اللي حينزل من الافيرنت؟ إيش اللي حيطلع؟ afferent صح؟ طب إيش طبيعة هذا الافيرنت؟ حيكون إيش؟ somatic. تمام. The somatic afferent nerve senses the heat. Then it carries this message to the brain, and the brain in turn will respond through efferent neurons. بس إيش طبيعة هذول الافferent neurons؟ أنا بدي أبعد إيدي عن النا، وبالتالي إيش؟ motor function. إذا حيكون motor somatic efferent nerves. تمام؟ حينزل إيش؟ motor somatic efferent nerves. ماشي؟ to make a motor respond like moving your hand away from fire. طيب هون أنا كاتب معلومة no ganglia، هنحكي عنها تحت. هسا السوماتيك efferent nerves have no ganglia، وهذا يعني سبحان الله هذا إشي كويس. ليه؟ لأنه أنا في الموتور أنا ما بدي أعمل delaying أو إشي، والجانجليا هي محطة انتظار بيعمل بيعمل دائما delaying. تمام. وبالتالي أنا بدي أعمل إيش؟ quick respond. In order to make a quick respond there is no need for ganglia to delay my response. صح؟ بس طيب إذا لحد الآن الحمد لله كله بسيط ومراجعة وما في شيء. حنحكي عن كمان differences between a sympathetic and parasympathetic nervous system. هسا ايش الاختلاف بين السمباثيك والباراسمباثيك؟ اختلاف ثاني اللي هو نوع النيوروترانسميتر. طبعا قلنا النيوروترانسميتر is a chemical substance which is released at the end of a nerve by the arrival of a nerve impulse عن طريق الاكشن potential والى اخره. مش مهم. طيب so neurotransmitter هو chemical substance which is released by the terminal end of the nerve fiber. طيب الكلام هذا عشان تكمل neurotransmitter مش هذا impulse to another nerve fiber, a muscle fiber or some other structures.
اوكي. the passenger moving from the preganglionic to the postganglionic زي ما حكينا هو النيوروترانسميتر. طيب هسا هو الأهم الباراسمباثيك neurotransmitters والsympathetic neurotransmitters. هسا the main neurotransmitter in the parasympathetic autonomic nervous system is acetylcholine. الacetylcholine is released by مين؟ pre-ganglionic neurons. هاي المعلومات جدا مهمة جدا مهمة. إذا الباراسمباثيك أهم neurotransmitter هو الأسيتيلكولين which is initially released وين؟ عن طريق أي نيورون post ولا pre؟ هو ال pre-ganglionic neurons. إذا الباراسمباثيك the main neurotransmitter is acetylcholine which is initially released by the pre-ganglionic neurons. أوكي. طيب هسه البري جانجليونيك نيورونز بتدخل في الجانجليون بعدين تطلع ايش؟ بوست جانجليونيك نيورونز. اوكي. and it stimulates it and then the post ganglionic neurons as well will release ايش؟ acetylcholine. وبالتالي قاعدة عامة both preganglionic neurons and post ganglionic neurons مالهم acetyl بيكون النيورو ترانسميتر تايب بيكون ايش؟ acetylcholine. تمام. ولكن مين اللي بيعمل ريليزنج؟ البري ganglionic neurons. So both of them ماشي are released both of them will release ايش؟ acetylcholine. طيب note acetylcholine is the only neurotransmitter in the parasympathetic nervous system. اوكي. وبالتالي خلينا نرجع مرة ثانية parasympathetic neurotransmitter the main and the only neurotransmitter in the parasympathetic nervous system اللي هو الأستيلكولين. it is released by the preganglionic neuron بعدين حيدخل على الجانجليون بعدين حيطلع ايش؟ post ganglionic neuron وبرضه حيفرز ايش؟ أستيلكولين عشان يأثر على الايش؟ يأثر على الأورجن. اوكي. الsympathetic neurotransmitter are mainly مين؟ epinephrine and norepinephrine. predominant يعني الأغلب هم بيكونوا هيك. تمام. هون الاختلاف. هسا هذول النورابinephrine والابinephrine are released from where? by the postganglionic sympathetic neurons and that the preganglionic neurotransmitter is acetylcholine only. إذا خلينا نعمل قاعدة عامة. all sympathetic والparasympathetic preganglionic neurons ماشي عندهم ايش؟ acetylcholine ترانسميتر صح ولا لا؟ ولكن الاختلاف وين؟ في البوست جانجليونيك. بالبوست جانجليونيك في الباراسمباثيك شو حكينا؟ السيلكولين صح؟ ولكن في البوست جانجليونيك في السمباثيك شو حيكون عندي؟ ابنفرين والنور ابنفرين اللي حيفرزهم ايش؟ برضه البوست جانجليونيك. اوكي. هذا هو الاختلاف. طيب هسه خلينا نحكي عن الميكانيزم اوف traveling through the sympathetic neurons. أول إشي كل ال preganglionic neurons اللي جاية من ال central nervous system are sympathetically innervated. ماشي؟ are sympathetically innervated. طيب عفوا أنا نسيت أحكي لكم نقطة. طيب هسا عندنا إشي اسمه cholinergic receptors وعندنا إشي اسمه adrenergic receptors حنشرحهم تحت. هسا دائما الأستيلكولين لما يفرز تمام حيرتبط مع مين؟ حيرتبط مع الكولينرجيك ريسبتورز. اوكي؟ تمام. هسا النور ابنفرين والابنفرين لما يفرزوا حيرتبطوا مع مين؟ مع شيء يسمى الادرينرجيك ريسبتورز. اوكي؟ سو خلينا نعيد مرة ثانية. Let's have a quick revision. قلنا الباراسمباثيك neurotransmitter هو المين مين؟ الاسيلكولين وبفرزوا مين؟ preganglionic neurons وايضا البوست ganglionic neurons حتفرز اسيتيلكولين والاسيتيلكولين حيرتبط على الاورجن. بس كيف بيرتبط؟ عن طريق ريسبتور. ايش بنسمي هذا الريسبتور؟ cholinergic receptor. اوكي. سو sympathetic ماله حيفرز ايش؟ نور ابنفرين وابنفرين من البوست ganglionic وحيرتبط مع العضو صح؟ هسا لما يرتبط مع العضو بيرتبط بايش؟ ريسبتور. هذا ايش اسمه الريسبتور؟ adrenergic receptors وهنحكي عنهم تحت ان شاء الله. So
all preganglionic neurons. إذا إحنا حكينا قاعدة عامة قبل شوي. هسا كل البريغانجليونيك نيورونز حكينا عنهم إيش؟ أسيلكولين، سواء سمباثيك أو باراسمباثيك، صح ولا لا؟ وبالتالي حيرتبطوا، إذا كلهم نعتبرهم حيرتبطوا مع مين؟ cholinergic receptors، صح ولا لا؟ ممتاز. All preganglionic زي ما حكينا neurons coming from the CNS that are sympathetically innervated are إيش؟ cholinergic, which means that has ACH, it's a neurotransmitter. طيب at the ganglia الacetylcholine will bind to what? Cholinergic receptors. اوكي تمام. on the postganglionic neurons. تمام. هسا هدول postganglionic neurons حيمسكوا ايش؟ حيتفاعلوا مجرد ما ارتبط الاسيتيلكولين في البوستغانجليونيك ريسبتورز، cholinergic receptors. حيتفاعل ايش البوستغانجليونيك نيورونز وحيعملوا ريليزنج للايش؟ النور ابنفرين او الابنفرين. اوكي. هسه النور ابنفرين ماشي حيعمل بايندينج لادرينرجيك ريسبتورز اللي موجودين على الافكتور اورجانز. اذا نعيد كل البروسيس، احنا بنحكي عن ميكانيزم اوف impulses traveling through the sympathetic neurons. هسا انا sympathetic، اوكي. كل البريجانجليك نيورونز ماشي حيطلعوا من السنترال نيرفس سيستم، حيكونوا مالهم؟ حيفرزوا اسيتيلكولين. ايش يعني؟ يعني حيرتبطوا بايش؟ cholinergic receptors. هدول الcholinergic receptors بيكونوا موجودين على البوست جانجليونيك نيورونز. تمام. البوست جانجليونيك نيورونز حتتفاعل مجرد ما ارتبط الاسيتيلكولين اللي تم افرازه من البري جانجليونيك مع الكولينرجيك ريسبتورز اللي على البوست جانجليونيك. سو مجرد ما ارتبطوا حيتفاعل البوست جانجليونيك. لما يتفاعل البوست جانجليونيك ايش حيفرز؟ النور ابنفرين او الابنفرين. هسه النور ابنفرين والابنفرين are released from the post ganglionic زي ما حكينا. لما يفرزوا ايش؟ حيعملوا binding في ريسبتور على الافكتور اورجان، صح ولا لا؟ عشان يعملوا له افكت. حيرتبطوا بريسبتور ايش اسمه؟ adrenergic. فإتس a simple mechanism, simple thing. طيب خلينا هاي نحكي عنها. هسا mostly in sympathetic nervous system حكينا البري جانجليونيك ايش ماله؟ acetylcholine يعني cholinergic receptors. And the postganglionic can be either norepinephrine or epinephrine بين قوسين adrenergic receptors. But in some exceptions such as sweat glands both pre and post ganglionic are acetylcholine are ايش؟ cholinergic. So صحيح السويت جلاندز هي بتحكم فيها مين؟ السمباثيتك. طيب مش لازم السمباثيتك يكون عنده البوست جانجلينيك نور ابنفرين وابنفرين؟ صح، ولكن في اكسبشنز. من ضمن الاكسبشنز اللي هو السويت جلاندز. السويت جلاندز عندها صحيح هي بتتحكم فيها السمباثيتك، بس عندها بالبوست بالبري استيلكولين. طيب sweat glands are innervated by the sympathetic nervous system only. ما بتحكم فيها الباراسمباثيك. اوكي. mechanism of action of sweat glands. طيب هسه under stressful conditions ماشي sweat glands are induced by مين؟ الsympathetic. well logic stress sympathetic. هسه الsympathetic البريجانجليونيك ايش حيكون؟ استيلكولين طبيعي، صح؟ يعني في السويت جلانس حيكون استيلكولين طبيعي. ولكن شوفوا هون ايش حيكون. بيقول لك البوست جانجليونيك ايش حيكون النيورو ترانسميتر؟ حيكون استيلكولين في البوست جانجليونيك rather than مين؟ norepinephrine او epinephrine. اوكي. سو هسا اي عضو بتحكم في السيمباثيك نيرفس سيستم بيكون البوست جانجليونيك ايش مالهم؟ نور ابنفرين وابنفرين ادرينرجيك، صح؟
تمام. ولكن عندنا exceptions such as the sweat glands. في السويت glands أنا عندي البري والبوست مالهم acetylcholine. أوكي ممتاز. So sweat glands are induced by the sympathetic innervation which has acetylcholine as a neurotransmitter at when? The postganglionic neuron. لازم يكون ايش فيه؟ norepinephrine. اوكي ولكن عندنا acetylcholine فهو exception. ماشي اوكي كلام. طيب some cholinergic agonists ايش يعني cholinergic agonists؟ يعني بيعملوا نفس ايش وظيفة الفانكشن تبعت ايش؟ الاسيتيلكولين. اوكي induce adverse effects okay such as sweating since these medications act exogenically on cholinergic receptor of the sweat gland. or إذن some cholinergic agonist medications بيشتغلوا على السويت glands. ماشي بيسبب لي هذا افراز ايش؟ العواقب والى اخره. طيب So اللي بهمنا هاي المعلومة مش مهمة كثير. اللي بهمنا انه so in sweat glands both the post and the preganglionic are cholinergic. شو يعني؟ They release acetylcholine as a neurotransmitter. Please don't forget that sweat glands are stimulated sympathetically.